مازال غادي نكمل الفيديو. شوفوا حاليا هاد المنطقة اللي غنطلعوا فيها كيتسمى الطابق الثاني. كنا في الطابق الاول، حاليا الطابق الثاني اللي فيه عبارة عن مدافع اللي كترجع اكثر من 500 سنه، اكثر من 500 سنه. هنا فين كيديروا، كيعمروا الفم ديالو، كيعمر من هنا وكيخرجوا السيله من هنا. وهذه متوجهين للبحر هذه. العدو. كانوا عاطينهم البحر. عبارة حيت قلعه، كان العدو كيخرج من اي بلاصه. يلفتوا داك الشيء مع البحر، حيت يشوفوا العدو لا كان جاي. هنا عبارات هذا الاخ، هنا كانوا مدافع اللي عندها اكثر من 500. هذا اخ عادل، اخ مازوزي. الحمد لله على كل حال. بالنسبة للامور اللي الحمد لله كنحاولوا نديروا، هذا الاخ العربي امور راه ولا عينكم. هذا هو المشاغب اليوم، هو هذا المازوزي اللي حاليا في كاع الفيديوهات اللي ما غيتبارطاجوا في اليوتيوب، هذا هو اللي غير tendance tendance. اليوم بغينا نجيبوا ال buzz. هذه ازمور، هذا الدرعي اللي هو من الفقيه ديالنا اخ مبارك. المهم جولة كانت الحمد لله جولة سياحية بمستوى. كنشكروا الاخ العربي. الاخ ديالنا. صراحة الله يجازيه بخير. كنشكروك عطانا بزاف. شروحات وعطانا فوائد على هاد المعلمة التاريخية ديال البرتغاليين. فوائد. منذ القرن، شنو القرن السلامي؟ راه 1500. 1500. راه 500 سنة وما يقارب. القرن 15. نتمنوا من الله يجازيه بخير. كنشكروه جميع الله العناصر. يجيب شي 5 كيلو. هنا سالا الفيديو ديالنا، نتسناوني في مدينة جديده، بلاصة جديده، اليوتيوب غيخدم معاكم. كنشكركم كاملين، بارطاجا. اش هذا الجمهور ديال الوداد ولا ديال الرجاء؟ هذا لا داعي لكرة القدم. هذاك المستشفى.